أهلا وسهلا بكم. نواصلوا في القضية اللي نقصتني من الدار للدار، مش حتى خصيصا لرمضان، معناها للدار. Donc قلت لكم اني راني مخصصة مبلغ كل شهر نمشي نفرهد بيه روحي. تفرهيدة المرة هذه كتبت في المجازة الفريب هذيك. المجازة هذيك موجودة في طريق حي لمل بعد rond-point سيدي بولبابة، وانتم ماشيين حي لمل. تو من بعد نوريكم مليح وين موجودة بالضبط، و même temps ندخل نعمل بكم دورة في وسط ال magasin. طبعا هي فيها معون وفيها دبش، اما باش نوريكم كان المعون. donc شفتوني شريت القمصان الفخار الكبير هذاك. نشوف فيه في les vidéos متاع بعض الشيفين يعملوا فيه les sauces ويعملوا فيه حتى الخلطة متاع les cakes وكل شيء. هذوكم الوحيدين الصغار حتى نشوف فيهم زاد على محلاهم على السيراميك، يدخلوا لل four زاد، تنجمي تعمليهم تكيلي بيهم، و même temps تنجمي زاد تدخليهم لل four ولا تزيني بيهم طاولتك، تحطي فيهم مايونيز، تحطي فيهم هريسة. حاسيلو هذيك شد هزتها porte-bougies، عجبتني خذيتها. وهذيك وحاجة inox حتى هي كيف كيف عجبتني خذيتها، مش عارفه باش نستعملها، اما تروح في الفيديو اكيد. هذاك plateau céramique على المحلاه حتى هو عجبني برشا، ني ناقصه بلاتوات مضخمين مزيان. وتوا اهم اكثر حاجة فرحت بها هما الصحان ovales هذوما، ثلاثة صحان نفس الحجم كيف كيف، والثلاثة الاخرين في بالي الأحجام تختلف، معناها هذايا أصغر واحد فيهم، وذاك اللي أكبر منه، وذاك اللي أكبر منه. donc هذه مشترياتي من مجازة الفريب اللي شفتوها. كي جيت خارجة كيف كيف لقيت ناس نتاع فخار يبيع في كيسان المياه هذوكم، شريت زوز كيسان، الكيس على دينار. بالنسبة لقضية الصحان هذوكم تاع الفريب، كان صدقني ربي القضية راه حكاية 55 دينار، ليا برشا شريتها، وهذا والنبي ربي باش صورت وهبطت لكم الفيديو هذايا. شوفوا هذوكم محلاهم، أكثر وحدين حتى هم فرحت بهم برشا. تو نرجعوا لل magasin. ال magasin اسمها توب فريب، جماعة جيبس، وانتم ماشيين حي لمل تلقوها في الوسط بعدك المجازات متاع ال meubles هذوكم، وانتم ماشيين الحي لمل على ايدكم اليسار. راهو هو عامل solde، قالي معناها عامل solde ويساعد في السوم، الحق يقول لي على السوم، كنا نبيع ونشري معاه شوية يطيح لي بصراحه. عنده برشا حاجات حلوين تقاطق على المحلاهم، فما حاجات تدخل ال four زاده. هذا مثلا يدخل ال four. انا نذكر قبل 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 يجيبوا فيه من فرنسا قبل. هذايا كيف كيف حتى هو يدخل ال four، حتى هو ثلاثة كعبات على المحلاهم زاد حتى هذوك، ماني عندي منهم ما كانش ما خذتهمش. عنده برشا سرابس نتاع قهوة، سرابس حتى هذية زاد ديكور تهبل على المحلاها، عجبتني. اما الله غالب هكا حد الميزانية، ما يلزمناش نفوتوها، ناخذو كان اللازم في اللازم اللي نستحقوه. وتعرفوني اني كتقاطق هذوك لازمني ناخذهم بحكم اني نعمل في الفيديوهات ونصور، مستحق اني نزين الفيديو متاعي باش يظهر لكم انتم في صورة جميلة. عنده زاد les coupettes انواع واشكال، عنده حتى السرابس كاملين، الصحان كيف كيف زاده. حصيلو عندها choix سمحة، عندها choix سمحة. وديما ومش أول مرة نمشي، لأني هذا مشيت لها قبل، أما مشيت لأول محل لقيت الأسوام هيك مش متناول شوية، كما كي رجعت للمرة هذه لقيتها زي هيك طيح في الأسوام شوية، حق أسوامها معقولة par rapport ال qualité نتاع السلعة اللي عندها. حصيلو هذه تفرهدة الشهر هذايا، هذا شريت. وإن شاء الله راهو الفيديو عجبكم، وإلى اللقاء في فيديو آخر، وتحياتي حبيباتي.